السلام عليكم. دونك كتتم لي فيديو اللي قبل على لي ستركتور اون سي. دونك نحاولوا نشوفوا نخدموا هاد ليكزارسيس هذا. هاد المره غنحاولوا ما كنغوتوا على ستركتور و ستركتور، نشوفوا كيفاش وسط ستركتور تنغوتوا على ستركتور. واخا دونك هاد ليكزارسيس ديالي شنو هي؟ غنصايبوا واحد الفيش نشدوا المعلومات ديال على واحد لي زيتيديون. واخا بحال الورقه بحال الفيش ديالو، خصنا نعرف سميتو، النون، البرينون ديالو، الداد نيسونس ديالو. الداد نيسونس ديالو شنو هي؟ راه هاد تيب دات، بمعنى هاد داد نيسونس الفاريابل راه دو تيب دات، بمعنى خاصني نكري هاد لو تيب دات بعدا عاد باش نافيكتي الداد نيسونس. واخا وعندي سا فورماسيون، يعني غنكتب فيها غير دو لتر، ما عليناش حنا ما تاخذوش بعين الاعتبار الديتاي، الا كانوا مدوبل ولا لا، وإن جروب التالي تنتمي. واخا دونك اللي مطلوب منا هو نصايبو هاد الستركتور، ونفس القضيه نصايبو عاوتاني الفونكسيون باش نعمرو هادي، وفونكسيون باش نافيشيو هاد الفيش. واخا دونك اول حاجه قبل ما نبدا باش نخدم هاد الستركتور ديالي، خصني نكري دوك لي تيب كاع اللي غنحتاج. مثلا بحال هنا غنحتاج واحد تيب جديد اللي ماشي ما معروفش، بحال مثلا هاد النو عارفو شينت كاركتير، هذا شينت كاركتير، هذا عارفو حتى هو شينت كاركتير، هذا غدوبلون او نو، يعني غنديرو واش وي ولا نو، واش او ولا ان، دونك غيكون غير كاركتير. هذا سون جروب تاع ديال بريزونتي ان اونتي، دونك غيكون انت. دونك هادو كلهم عارفهم الا هذا، هادو تيب راني ما عارفوش. دات نيسون شنو غنعطيه تيب؟ واخا دونك خاصني نديفيني واحد لو تيب سميتو دات. متفقين؟ دونك كنجيو البروجي ديالنا كما كنا خدمنا ديك قبل، غنديكلاري واحد لو تيب، واحد ستركتور لي تيب ديالها دات، وكما بغينا ديكلاراو تولي تيب ديفيني معروف، دونك غنديرو تيب ديف ياك. وانتوما باش تبقاو تهناو ديما ديروها تيب ديف ياك. شنو نسميوها قلنا؟ ستراكت. نتوما ديما تبقاو ديرو تيب ديف بصح باش تهناو ستراكت. شنو نسيت؟ واخا اوكي مزيان. دونك نجي لهنا نعطيها دات باش منساهاش، ونجيو هادي قلنا شنو عندها ثلاثة لي فاريابل. عندها الاولى يكون انت وجور، نختصرهم انا غير نكتبو جور، انت جور ياك بوان فيرغول. عندنا شنو اخرى؟ عندنا شهر، طابلو ديال لي كاركتير، شهر موا، لا طاي ديالو الماكسيموم تكون 10 ياك. عندنا انت اني، انت اني بوان فيرغول. واخا دونك هادي هي السيكسيون ديالي الاولى. مزيان كنا شناها قبل في التمرين اللي قبل، كنا شناها كيفاش كرينا. دونك دابا كريت التيب ديالي، ولا عندي داك لو تيب اللي سميتو دات معروف. دابا شنو خصني نكري ستركتور جديده اللي نسميوها فيش ديال ليتيديون، ولا نسميوها ايتيديون اللي عجبنا. واخا دونك حتى هي نديرو لها تيب ديف، كنترول سي كنترول في، سميوها فيش ولا ايتيديون اللي عجبكم، سميوها فيش ياك. نفس القضيه هاد الستركتور ديالي نسالي شنو هذا هادي ستراكت، هنا غنعطيوها السميه ديال الستركتور ديالي اللي هي فيش. واخا مزيان دونك نرجعو نشوفو شنو مطلوب مني، نبداو نمشيو معاها بوحده بوحده. اول تيب مطلوب مني هو لو نو، يكون شينت كاركتير. دونك هو لو نو يكون تيب شينت كاركتير، دونك شهر نو شحال نعطيوه؟ 20 مثلا ياك. تيتبعو البرينون، دونك تا هو نفس البرانسيب، كونترول سي كونترول في، برينون ياك. مور البرينون شنو عندي؟ مور البرينون عندي لا دات. واخا هنا عندي لا دات، دونك شنو هو التيب ديال دات؟ بكل بساطه نعتبروه بحال التيب، صافي راه ديكلاريتو كرييتو هنايا، دونك ولا عندي تيب معروف سميتو دات. دونك نديرو غير دات كما تنديرو، ونديرو دات دو ناس. واخا بوان فيرغول شا صافي ولا عندي هاد لو تيب ديفيني، صافي ساليت منه. شنو اخر من بعد لا دات؟
sa formation donc présentée par des lettres donc تكون chaîne de caractères donc تاعي CTRL V ونديرو هنا formation منديوش على حنا على دوك دو لتر لان غير بغاو تختصروها باش ديروا لي زعما غير شنو هو واش تكنيسيان مثلا تي اس ولا تي اس ولا تي واخا دونك حنا ماشي مشكل عندنا هادي شنو اخر واش رودوبلون ولا لا حيت يا اما غنديروا ليه وي او ولا ان يعني كاركتر واحد هنا رودوبلون غنديروا فيها كاركتر واحد دونك غتكون شار حتى هي كنترول في ولكن ماشي طابلو غنديروا رودوبلون ياك رودوبلون حيت غتكون فيها كاركتر واحد عاقلوا معايا عليهم باش نبقاو نعمرو وندخل فينا اللي درنا شي كاركتر فين درنا كاركتر واخا شنو بقى لنا شي واحد اخر الجروب ياك كنترول سي غيكون تيب ديالو انت قالوا لنا اونتي دونك نديرو انت كنترول في بوين فيرغول صافي تقريبا هادشي اللي مطلوب لنا نيت صافي سالينا هنا قالك لي فونكسيون دونك مزيان دونك حنا كرينا الستركتور ديالنا الثاني نديرو واحد السباس باش يبقى بين الفرق واخا دونك كرينا الستركتور ديالنا ولا التيب الاول ديالنا ديفينيناه اللي هو لا دات جينا ديفينينا واحد تيب جديد ولا ستركتور جديده اللي سميناها فيش دابا باش يبقى خصنا نعمرو الفيش دونك من نعمرو داك الفيش هذيك الفونكسيون ديالي راه غترجع لي داك الفيش دونك غنعطيه النون نعطيه البرينون داكشي وفي الاخر غترجعوا لي باش نافيشيه في الفونكسيون الجايه بما ان هاد الفونكسيون غترجع لي واحد لو تيب واحد الفاريبل دو تيب فيش دونك فيش نسميوها remplir rmp remplir فيش ياك ما غنعطيها حتى شي فاريابل اوكي ما غنعطيها حتى شي بارامتر وغنبدا تدخل العادي ديالي دونك نقول لي عاوتاني اونطري نو ونقرا نو اونطري البرينون نقرا البرينون اونطري لا دات دونك هذيك الحماق كامله نعاود نكتب برانتف ياك ولا باش ما نطولوش الفيديو انا ندير ليه بوز وغنكتبها باش من ونرجع لكم واخا دونك انا رجعتها دونك كما قلت لكم انا كتبت لكم الكود واخا دونك شنو اول حاجه غنديرو كما قلنا غنرومبليو داك الفيشي دونك في الاخر غيرجع لي واحد الفيشي دونك انا كرييت بلاتي سيكسي حتى درتها ماجيسكول فيش اوكي مزيان دونك هاد الفيش هادي ديالي كريتها دونك شنو خصني ندير نقول ليه عطيني لو نون بما انه شنت كاركتير هاي بورسونتاج اس فيش بوان نون بمعنى غيحطو في الفيش واخا اللي كريت هنا نفس القضيه هنا برينون عاوتاني داد نيسونس هي اللي بغيتكم تشوفوا ها هي داد نيسونس دونك داد نيسونس شناهي راه تيب وسط تيب يعني عندي وسط داك الفيش عندي داد نيسونس اللي داد نيسونس راه دات اللي كاينه في سيكسيو اخرى دونك هاد داد نيسونس باش نعمرها خصني نعمر لو جور والموا ولاني واخا دونك تنديروها بعدا ناكسيديو لداد نيسونس باش نوصلو لداد نيسونس هي فيش بوان داد نيسونس باش نمشيو لي جور تنديرو بوان جور نفس القضيه فيش داد نيسونس بغيت نمشي للموا تندير بوان موا نفس القضيه بالنسبه لي زاني ما تبقى راه عادي الفورماسيون عاوتاني بورسونتاج اس الفورماسيون واش رودوبلون لا قلنا كاركتير دونك عطينا بورسونتاج سي واخا والجروب عطيناه انت حيت قالوا لنا تعطيو النيميرو دو جروب صافي وريتورني في الاخر هاد الفيش مزيان دونك دابا اش بقات ليا لافيشاج كما قلنا من قبل ما غتريتورني والو دونك فويد اف باختصار باش ما نطولش افيشي شنو غي افيشي ليا واحد الفيش ياك واحد الفيش نسميوه اف ياك نسميوه اف واخ ماليناش ونجيو هنا دونك عاوتاني غنديرو برينتف ونكتبو كاع دوك لي فاريابل يعني كاع داك التماره كامله غنديروها الله يحفظو صافي واخا دونك برينتف نفتحو القوس نديرو الكود
ونبداو. الاول بورسونتاج اس شنت كاركتر الاول نو، دونك نسيباريهم بلي فيرغول واخا. بورسونتاج الثاني بورسونتاج اس تا واحد البرينو، الاخر بورسونتاج فيرغول ياك. سمحوا لي واخا دونك فين وصلنا؟ اييه مزيان. دونك هادي النو هادي البرينو. وصلنا لا دات عندي تتكون بشحال من بارتي؟ من ثلاثه لي بارتي. الاولى انت دونك نديرو بورسونتاج دي واخا، الثانيه بورسونتاج اس اللي هي الموا، والثالثه بورسونتاج دي اللي هي لي زاني، ونديرو فيرغول. فهمتو علاش فرقتها هنايا؟ حيت هادي بارتي بوحدها سالات هو لو نو، دونك ساليت منو درت الفيرغول. البرينو ساليت منو درت الفيرغول. وحيت لا دات تتكون من ثلاثه لي بارتي دونك درتهم بلي تيري باش يبقاو باينين، عاد درت فيرغول باش ندوز ليطاب الاخرى. دونك شنو جايه من بعدها؟ جايه من بعدها فورماسيون لي تيب ديالها بورسونتاج اس تا هي فيرغول ياك. من بعد فورماسيون جاي عندنا واش دوبلون ياك، بورسونتاج سي، حيت قلنا يا اما وي يا اما نو. من بعدها الجروب دونك بورسونتاج دي هاكاك. وعاد نبداو دابا الخدمه فيرغول ونبداو. دونك اول حاجه هو النو. دونك عندي النو هو اف، حيت الفيش عندي سميتو اف بوان نو. بلاتي سمحوا لي هي هاديك درنا اند كوميرسيال بعدا في اخرين. هنا نسينا واحد الاند كوميرسيال بعدا. اوكي هنا كلهم نسينا فيهم اند كوميرسيال. واخ نريكتيفيو هاد البروبليم بعدا قبل ما نحصلو فيه من بعد. هادي عندو هادي عندو هاد ما عندوش، هذا حتى هو معندوش. صافي ولاو كلهم عندهم لي اند كوميرسيال ديالهم. واخا نرجعو نشوفو هذا مالو فيش اف هي واخا اف شنو ديكلارينا حنايا؟ ديكلارينا واحد الفيش سميناه دونك كنمشيو بوحده بوحده. دونك الفيشي عندي هنايا اللي غنخدم عليه سميتو فيش سميتو اف، دونك كنقولو اف بوان نو ياك. شنو من بعد؟ فيرغول اف بوان برينو فين برينو. بعد عاوتاني اف بوان دونك شنو تجي من بعدا؟ درت البوان فيرغول اف بوان شنو تجي من بعدا دابا؟ داد نيسونس ياك. داد نيسونس فيها ثلاثه لي بارتي دونك داد نيسونس ان دوبل جور هو الاول. ها هي جور فيرغول عاوتاني نفس القضيه باش منبقاش نحماق معاه نكوبي هادو باش نبقى نزيد غير البوان. صرف سي كونترول في فيرغول كونترول في وعاد نرجع. هذا غيكون بوان اني وهذا غيكون بوان موا هاكاك. ونرجعو نكملو الخدمه ديالنا. دونك شتو تيتبعها الفورماسيون ياك. فورماسيون هي اف بوان فورماسيون فين فورماسيون ها هي. من بعدها فيرغول من بعدها اف بوان جروب هو اللي بقى غودوبلون هي غودوبلون. من بعدها اف بوان جروب. صافي سالينا الفونكسيون ديالنا هي هادي. مبقى والو دابا صافي بقى ليا دابا غنغوت عليهم ونعمر واخا. دونك انا غنديكلاري واحد الفيش سميو اف بوان فيرغول. هاد الاف هذا غياخد هادي الفونكسيون اللي سميناها هاد الفونكسيون اللي سماها رومب فيش واخا مزيان. بمعنى غنغوت على هاد الفونكسيون غيعمر ليا واحد الفيش وغيرجعو ليا وغيحطو هنا في اف. دونك دابا اش بقى ليا غنافيشي هاد الاف. دونك كندير اف نفتح القوس ونعطيه اف بوان فيرغول. صافي نورمالمون مبقى عندي حتى مشكل. نمشيو على نتيستيو
سير اونغيستري فيما عجبك هادشي. اكرازي الاولى، سير شتو هذا تعطل. يلا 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 يلا. دونك راه لي ستركتور راه سامبل، تجيك في انا ملي نحل ستركتور خصني غير نعرف بالضبط شنو باغي. دونك ها هو داز ما كاين حتى مشكل، اكزيكوتيو. دونك اول حاجه غيبقى علينا هذه بشحال ديال التدخل، راه غندخل غير هو هزار باش ما نتعطلوش. نو البرينو، دات نيسونس دونك الاول غيكون انت، الثاني غيكون شانت كاركتر قلنا، والاخر غيكون انت. فورماسيون نعطيو اف اف، غودوبلون لالا نقولوا ليه نو. شنو الجروب قلنا انت، نعطيه 3. ها هو صافي، ها هو دخلهم، ها هو افيشهم لي، ها السميه ها الكنيه ها لا دات، ها هو اف اف الفورماسيون، ها هو غودوبلون قلنا ليه ان، ها هو 3 هو النيميرو الجروب. واخا دونك راه ما كاينش شي صعوبه، صافي يكفيني نعرف شنو بغيت باش يتكون مناش غيتكون عندي الفيش ولا الستركتور ديالي متى تكون. وممكن في وسط الستركتور نديكلاري واحد لو تيب، يعني نغوت على واحد لو تيب اللي عاد ديفينيتو. واخا بحال هنا انا هادو عندي دي تيب ديفيني صافي، مشانت كاركتر الطابلو ديال لي كاركتر طابلو الكاركتر، ولكن هنا بغيت دات نيسونس ما عنديش. دونك كرييت واحد الستركتور اللي سميتها انا دات اللي تتكون من هادشي. واخا يلا حاولوا تعاودوا تخدموا هذا وهذا كاع، ممكن تزيدوا فيه هنا مثلا لي نوت، تزيدوا هنا النوت ولا موين جينيرال، ومن بعد من تبقاو تعمروا في الاخر غديروا فونكسيون اللي تافيشي لكم مثلا شكون الاول شكون الثاني. مثلا غندخلوا بزاف ديال الدراري، بزاف ديال فيش الدراري كلهم عندهم لي نوت، وبغيت في الاخر نافيشي شكون مول النوت الكبيره، السميه والكنيه ديال داكشي اللي عنده اكبر نوت. واخا ممكن تحاولوا تعاودوا هذه وترينيو على هذيك ديروها، يعني غتزيدوا هنايا، غتزيدوا هنايا مثلا واحد فلوت، انا غير تنعطيكم ما نخدمهاش فلوت نوت مثلا بحال هكا. دونك بمعنى ملي كنت ندخل لي دوني ديالو غنجي لهنا في الاخر غنعمر لا نوت، ومن غنجي لهنا عوض ما نخدم فيش وحده يعني فيش اف غندخل بزاف ديال لي فيش. دونك فيش اف، فيش اف 1، فيش اف 2، فيش اف 3، وانا غادي واحد 3 ولا 4 ولا 5 ولا ممكن ندير طابلو ديال لي اف. في الاخر ملي نعمرهم غادي نشوف شكون اللي كبير شكون عنده اكبر نقطه. واخا دونك هادي بزاف ديال الحوايج ممكن نخدم بهم. المهم تحاولوا تخدموا هادشي، وإلا كان شي اسئله ولا شي حاجه المره الجايه نحاولوا نعاودوا نخدموا، يا اما نعاودوا نخدموا فيهم ولا نعاودوا نشوفوا حاجه اخرى. يلا بون كوراج.